بتتكلم ايه ده صرصار انت؟ طب خد. يا عمنا والله العظيم عيب. انت امال ده تاني هموتك. ايه يا ام؟ بقول لك ايه، نهارك ابيض. ماشي يا عم، نهارك اسود. بس اقول لك ايه، لو قربت من الجامده بتاعتي تاني هموتك. انا حرمت، ما تقلقش، مش هقرب من مراتك الجامده تاني. جامده قوي. بقول لك ايه، انا مش هقرب منها تاني، بس انت ما تضربنيش تاني بالقلم عشان ايه؟ افاق صاير، انت فاهم؟ ممكن اكل قلم اموت في ايدك، وممكن اكلك بالدماغ، انت فاهم؟ بس انا مش عايز اعمل معاك كده عشان انت ما تموتش. فنهارك ابيض وامشي يلا من هنا عشان ما ناديش ابويا زعبولك. ها، يا عم ماشي، بس اشوفك بقى بتبص لها تاني المره الجايه موتك. ارجع يا الراجل ده غشيم قوي، ايده تقيله. بس بقول لك ايه، مراته جامده. طب اعمل ايه؟ طب انا عايز اقنعه ان مراته جامده وانا عايز اتجوزها. مشكله ان هي متجوزه